السلام عليكم، ازيكم جميعا؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنتعرف على عشبة رخيصة موجودة في كل بيت، لها دور فعال في التخلص من التهابات أعلى الجهاز التنفسي والسعال والزكام والرشح. تنتشر أوي فترة الشتاء أو فترة دخول الشتاء. أيضا هذه العشبة لها دور هرموني فعال بالنسبة للرجال، ولها دور هرموني فعال بالنسبة للنساء، ولها دور فعال في علاج كل الأمراض المزمنة زي ما هنتعرف النهارده بناء على دراسات مثبتة. أهلا وسهلا بيكم. معاكم دكتورة سامية سليم، استشاري طب الأطفال والغدد والسمنة، زميل بكلية الطب بجامعة عين شمس، واستشاري تغذية علاجية. العشبة دي هي عشبة اليانسون، اليانسون العادي مش اليانسون النجمة. اليانسون النجمة هتناوله فيديو آخر. اليانسون من خلال تخصصي في التغذية العلاجية هتناول فيه نقاط معينة. ايه السر ورا فوائده؟ ايه الفوائد المثبتة علميا لليانسون؟ كيف نحصل على هذه الفوائد؟ ازاي نعمل مشروب اليانسون؟ ايه الجرعة المناسبة بالنسبة لمستخلصات اليانسون؟ ايضا مهم جدا نتعرف مين الناس التي يجب ان تتجنب مستخلصات اليانسون. ايضا مهم نتعرف هل له اعراض جانبية، وده كله ان شاء الله ببساطة واختصار في هذا الفيديو. اول نقطة، السر ورا فوائد اليانسون ان هو بيحتوي على مضادات اكسدة مجموعة البوليفينول. المجموعة دي مضاد للبكتيريا، مضاد للفيروسات، مضاد للفطريات. بيحتوي على مادة اسمها الانيسول، وده مضاد اكسدة مضاد للالتهاب قوي جدا. بيحتوي على مادة اسمها الميثينول. المادة دي مذيبة للبلغم والمخاط اللي هو بيبقى مصاحب لالتهابات اعلى الجهاز التنفسي. ايضا بيحتوي على فيتامين A و C، بيحتوي على املاح معدنيه، على الكالسيوم والمغنيسيوم والفوسفور والزنك والنحاس والحديد والمنجنيز. ده السر ورا فوائد اليانسون. الفوائد المثبته علميا كما ذكرت حالا ان هو له دور فعال في علاج التهابات اعلى الجهاز التنفسي، وده زي ما قلت لان البوليفينول ده مضاد لكل الميكروبات، وفي نفس الوقت مادة الميثينول دي مذيبة للبلغم. تاني فايدة مثبتة علميا ان هو له دور فعال في علاج الاكتئاب وتقليل نسبة الاكتئاب، بالذات الاكتئاب البسيط والمتوسط. تم عمل دراسة على 170 شخص مشارك عندهم اكتئاب بسيط ومتوسط، وتم إعطائهم 3 جرام من اليانسون 3 مرات يوميا لمدة 4 أسابيع. بعد 4 أسابيع لاحظوا إن الاكتئاب البسيط والمتوسط ده اختفى خالص، وإن هم دخلوا في حالة استرخاء وهدوء نفسي، وتغلبوا على القلق والتوتر قبل النوم، وبقوا يدخلوا في النوم بسرعة وبيناموا نوم عميق. ده يبين قد إيه اليانسون له دور مهم أوي في علاج الاكتئاب. أيضا له دور فعال في علاج البوست بارتم ديبريشن، اللي هو الاكتئاب اللي بيحدث للمرأة بعد الولادة. تم عمل دراسة على 120 سيدة بعد الولادة، تم إعطائهم كبسولات اليانسون بتركيز 200 ملغ 3 مرات يوميا، وبعد 4 أسابيع لاحظوا إن اكتئاب ما بعد الولادة ده اختفى خالص. فمعنى كده إن هو له دور فعال في علاج الاكتئاب البسيط والمتوسط. أيضا له دور فعال في تنظيم هرمونات الرجال والسيدات. بالنسبة للرجال له دور فعال في زيادة هرمون الذكورة، وهرمون الذكورة كما تناولت أنا في فيديوهات سابقة. عرفنا أنه ده مهم جدا لبناء الكتلة العضلية والعظمية عند الرجال، مهم جدا للرغبة الجنسية والأداء الجنسي، مهم جدا لإنتاج الحيوانات المنوية وكفاءة الحيوانات المنوية، مهم جدا لإنتاج خلايا الدم. فعشان كده يعتبر حاجة حلوة قوي بالنسبة للرجال. في نفس الوقت اللي بيدي فيه التأثير ده بالنسبة للرجال له تأثير رائع بالنسبة للسيدات. السيدات في مرحلة انقطاع الطمس بيقل عندهم الاستروجين، وبيبقى عندهم أعراض شديدة شوية زي الهبات الساخنة، القلق، التوتر، العصبية، قلة النوم. الدراسات أثبتت إن هو بيساعد على التخلص من هذه الأعراض. ليه؟ لأنه بيشتغل بالظبط زي الاستروجين، يعني على الرغم إنه بيشتغل زي الاستروجين للسيدات، إلا إنه بيزود هرمون الذكورة للرجال. وتم عمل دراسة على 72 سيدة في مرحلة انقطاع الطمس، تم إعطائهم كبسولات اليانسون 200 ملغ 3 مرات يوميا لمدة 4 أسابيع. بعد 4 أسابيع لاحظوا إن أعراض انقطاع الطمس اختفت بنسبة 75%. ده يدل على قد إيه هو له دور فعال في علاج مرحلة انقطاع الطمس، وانا تناولته فيديو سابق بالتفصيل هذه المرحله. حلو قوي مع هذه المرحله كمان مع اليانسون نمشي على نظام غذائي صحي، مكملات صحيه، ميه بليمون. الفترة دي هتعدي عليكم بالظبط زي كل فترات عمركم، مش هتحسوا بالقلق والتوتر والتعب والهبات الساخنة اللي انتوا بتحسوا بيها في هذه الفترة. ايضا من الفوائد المثبتة علميا ان هو له دور فعال في ضبط سكر الدم، بيحسن حساسية الانسولين في الدم.
فمهم جدا لضبط سكر الدم لمرضى السكر النوع التاني، بس ده بشرط ايه؟ بشرط ان احنا نكون ماشيين على نظام غذائي صحي، مش بنشرب ينسون وبناكل شوكولاتات وبسكوتات وحلويات شرقية وجاتوهات وكيكة وتورتة وعصاير ومياه غازية ومخبوزات بيضة ولحوم مصنعة وأغذية محفوظة وأكياس من السوبر ماركت. لا، عشان نحصل على هذه الفوائد مهم جدا نكون ماشيين على نظام غذائي صحي. فطبعا ده حلو قوي لضبط سكر الدم، بالذات لو تناولنا اليانسون بدون إضافة سكر وماشيين على نظام غذائي صحي. أيضا من الفوائد المثبتة علميا إن هو له دور فعال في تقليل نسبة الدهون الضارة في الدم، سواء الكوليسترول الضار أو الدهون الثلاثية الضارة. بيقلل الكوليسترول الضار وبيقلل الدهون الثلاثية الضارة، فعشان كده ده مهم جدا لصحة القلب والأوعية الدموية. الجميل أيضا إن هو بيخفض الضغط المرتفع بصورة فعالة، لدرجة بيخفض الرقم الفوقاني السيستول 20 درجة والديستول 20 درجة. ده طبعا مستوى حلو قوي، فعشان كده الناس اللي ماشية على أدوية الضغط مهم جدا تخلي بالها لما تيجي تشرب اليانسون، تعرف إن هو هيقلل لها الضغط. لو هي ضغطها كده كده مرتفع تشربه حلو، هيساعدها على تخفيض الضغط بصورة فعالة. الجميل أيضا إن هو له دور فعال في صحة القلب والأوعية الدموية، إن طالما بيساعد على ضبط سكر الدم وتقليل نسبة الدهون الضارة في الدم وتخفيض ضغط الدم، أكيد هيبقى له دور فعال لصحة القلب والأوعية الدموية. الجميل أيضا إن هو له دور فعال في إنقاص الوزن، لأنه بيزود عملية التمثيل الغذائي وحرق الدهون كما ذكرت، إنه بيزود حساسية الأنسولين في الدم، بس زي ما قلت مع نظام غذائي صحي مش لوحده. اليانسون لوحده مش هيعمل ده كله، لازم مع نظام غذائي صحي. ايضا من الحاجات المهمه او الفوائد المثبته علميا له ان هو مضاد التهاب قوي جدا، بيشيل اي التهابات من الجسم، بالذات لو احنا ماشيين على نظام غذائي صحي. ان في فيديو سابق انا تناولت فيه اغذيه بتسبب الالتهاب زي السكريات، زي المقليات، الاغذيه المحفوظه، الاغذيه المعلبه، الاكياس، كل ده بيسبب التهابات في الجسم. فما ناخدش اليانسون وناكل الاكلات دي ونقول الالتهابات اللي عندنا ما اتشالتش، لا، لازم الاول نتجنب هذه الاغذيه عشان الالتهابات اللي عندنا نتخلص منها بفضل الله اولا واخيرا، ثم نظام غذائي صحي، ثم اليانسون. ايضا من الفوائد المثبته علميا ان هو له دور مهم جدا في صحه الجهاز الهضمي، بيحسن عمليه الهضم، بيساعد على القضاء على حرقه المعده. الناس عندهم حرقه المعده او ارتجاع في المريء، بيقلل من حته حرقه المعده وارتجاع المريء، وبيحسن عمليه الهضم، ومطهر ومعقم للجهاز الهضمي زي ما قلت حالا، لانه بيحتوي على مجموعه البوليفينول. المجموعه دي مضاده لكل الميكروبات، مضاده للبكتيريا، الفيروسات، الفطريات، فبيطهر ويعقم الجهاز الهضمي بصوره فعاله. طيب ازاي نعمل بقى شاي اليانسون؟ شاي اليانسون عشان نعمله صح، نجيب اليانسون ونغسله بميه من الفلتر ونجففه ونطحنه، ندعه في برطمان او في وعاء يكون غامق عشان يحافظ على الفيتامينات والمكونات اللي فيه. نعمل ازاي مشروب اليانسون؟ معلقه صغيره من مطحون اليانسون، نضع عليها كوبايه ميه مغليه ونشربها كلنا قبل ما ننام ب3 ساعات. انسوا بقى، تلاحظوا ضغطكم لو عالي هيقل، التوتر والقلق هيقل، الاكتئاب هيقل، هتدخلوا في النوم بعمق، هيساعد على انقاص الوزن لو انتم ماشيين على نظام غذائي صحي، ويساعد على ضبط السكر. نيجي بقى المكملات، هل في مكملات ينسون؟ طبعا في مكملات ينسون. بالنسبه لمكملات اليانسون مهم قوي نعرف ان احنا يجب الا نتعدى جرعه 300 ل 600 ملغ يوميا، ويفضل ان احنا الاول قبل ما ندخل في المكملات الخاصه باليانسون يفضل ان احنا نجرب احنا نشرب اليانسون، عشان لو عندنا حساسيه وظهر علينا حساسية مش هندخل من أساسه في مكملات اليانسون. مين الناس التي يجب أن تتجنب تناول مكملات اليانسون ومشروب اليانسون؟ الناس اللي عندها حساسية. عشان كده بقول لازم الأول نجرب أي عشبة نشربها بكم صغير ونشوف تأثيرها على جسمنا ورد فعلنا ليها إيه. لو ما عندناش حساسية نتناولها مفيش مشكلة. الحاجة التانية إن الحوامل لم يتم عمل دراسات كافية بالنسبة لهم. أيضا المرضى الضغط المنخفض، لأن زي ما قلت حالا بيساعد على تخفيض الضغط بصورة فعالة، فمهم جدا بالنسبة لمرضى الضغط المنخفض يتجنبوا شرب اليانسون لأن هيخفض لهم الضغط بصورة فعالة. لكن طبعا مرضى الضغط المرتفع حلو جدا، مفيد بالنسبة لهم، هيساعدهم على ضبط الضغط ويساعدهم على تقليل الأدوية اللي ماشيين عليها لعلاج الضغط وتفادي أعراض الأدوية اللي ماشيين عليها في علاج الضغط. ليه؟ لأن هو له تأثير مضر للبول زي الأدوية المضرة للبول اللي انتم ماشيين عليها، من غير ما نفقد البوتاسيوم والمغنيسيوم والكالسيوم. كل الأدوية المضرة للبول اللي انتم ماشيين عليها بتؤدي إلى فقد المغنيسيوم أو البوتاسيوم أو الكالسيوم أو الثلاثة كلهم مع بعض. جميل أيضا إن هو نظر الاحتواء على مضادات أكسدة، فبيساعد على ارتخاء الأوعية الدموية. الخلاصة إيه؟
حلو قوي، مشروب تحت ايدينا موجود في كل بيت، وعشبة رخيصة موجودة في كل بيت، حلو قوي نستعين بيها في بداية أي دور برد. وحلو قوي لو كمان استعنا بزيت الأوريجانو اللي أنا تناولته في فيديو سابق، اللي هو أقوى مضاد حيوي طبيعي وملوش أي أعراض جانبية، ولازم يكون اسينشال ولازم يكون عضوي، ونتناول منه 3 نقط على نص كوباية مية مرتين ل3 مرات يوميا مع اليانسون. انسوا أي دور برد أو أي دور إنفلونزا، مع تمنياتي بالصحة والعافية للجميع، وسلام عليكم.